السلام عليكم ومرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. راح ندير لكم la recette تاع الطمينه كما على بالكم، يعني في ليلة المولود.